مرحبا. صافي لونطون توحشني نفيلمي ونفيلمي شي حاجه من غير الماكله ولي غوسيت، حيت فريمون لاشين ديالي وليت كندخل لها كنلقى الماكله لي غوسيت صافي. الوغ كو انا سي با لو بوت ديال لاشين. باي ذا واي بغيت نصايب لكم اون فيديو بور الناس اللي يلاه بادين يوتيوب، نعطيكم نصائح على يوتيوب، على المونتاج، على داك التخربيق. مي جو بونس غادي نديرها بروشينمون باسكو كيوصلوني بزاف ديال لي ميساج سور انستغرام، سورتو ديال كيفاش تا ولات لاشين ديال كاتشاف الوغ كو يلاه بديتي هادي 5 موا. بريف غنديرو لكم بروشينمون. ماشي هو هذا السوجي ديال لا فيديو. السوجي ديال هاد لا فيديو هادي هو انهم طلقوا لينا صراحنا على سلامتنا، ديكو خرجنا نديرو شوبينغ. جو سوي سور كو حتى نتوما البنات اللي في المغرب اون فوا غادي يدير ديكونفينمون اول حاجه هي الحوايج، لحقاش راه صافي عينا بالدار وعينا بحوايجنا القدام. دونك سورتو دابا فاش كيجي الصيف راكم عارفين حنا البنات الله يهدينا اون فوا كيجي الصيف خصك تبدلي شويه الحويجات. دونك مشيت لواحد البلاصه زوينه غنوريها لكم بوغ الناس اللي ساكنين في لا ريجون باريزيان. فريمون فيها الحوايج غزالين بوغ البنات اللي فوالي وحتى اللي ماشي فوالي، سورتو اللي ماشي فوالي كاين ما يدار. دونك تقديت هذا الخير هذا اللي من ورايا ماشي بزاف مي بون غادي نبارطاجي معكم، وسورتو غادي نوريكم كيفاش لبست كل حاجه كل بياسه. فوالا دونك غنبارطاجي معكم. دونك غادي تكون اون فيديو او ميم طون ان اول و ان لوك بوك بوغ كنت نقول لكم برينتون ايتي مي البرينتون باقي شي برينتون صافي برينتون دوزنا مع كورونا بلوتو ان لوك بوك ديال ايتي 2020. دونك بقاو معايا حتى لاخر لا فيديو. نبداو نوريكم لي بياس ونوريكم منين خديتهم. نبداو بهاد البياسه كود كور ديالي فريمون عجبتني بزاف. هي هكا سي عبايه انا ديرنييرمون ولا عندي الحب ديالي هاد العبايات. المهم كتجي بحال هكا فيها هاد لي ديتاي هادو، هي طويله. انا غادي نحط لكم لا فيديو تشوفوني لابساها. هي كتجي طويله والكميمات ديالها حتى هما طوال، كتجي غزاله و تري كلاس في اللبسه ديالها. سورتو هاد اللعيبات اللي دايرين فيها ما مكثرينهمش، دايرين غير شويه غير الفوق ما كاينينش لتحت. وهذه خديتها بشي 33 اورو. دونك كيما قلت لكم لي ماغازان ما نعطيكمش السميه ديال كل ماغازان باسكو هما بزاف ملاصقين حدا بعضياتهم وجاو في اون ريال. دونك اون فوا تمشي لا روي غتبقاي غادا تخرجي من الحانوت تدخلي الحانوت. دونك فوزيت اوبليجي في مساله مشيتو لتماك زعما كنا باش تلقاو البياسه خصكم تدخلوا لي ماغازان كاملين، ما ديوش معكم الدراري الصغار بعدا، سيروا بوحدكم ودخلوا لي ماغازان كاملين فليوهم. دونك هذه خديتها ب 33 اورو ولو تيسو ديالها البنات فن زعما تستاهل. شوفوا لو تيسو كي طايح. المهم انا باقي ما صلحتهاش مي بور فو مونطري لو تيسو شحال زوين وحتى الخدمه متقون. غنوريكم هنايا كيفاش كتجي في اللبسه. لبستها هنا مع ان جين ان تيشيرت بلون، تقدروا تلبسوها. المهم تقدروا تلبسها مع بزاف د الحوايج، مع دي طالون، تجي مع دي باسكيت، كتجي فنه في اللبسه. دوزو دابا لا دوزيام بياس حتى هي كود كور. في الحقيقه في الاول ما عجبتنيش، ملي جيت للدار وقيستها باسكو ما كانش عندي الوقت ديكو ما قيستش كلشي في لي ماغازان. قيستها في الدار عجبتني، اللون ديالها غزال، هاد لا كولور هي تري على مود. انا راه خليت لو بري باش نوريه لك. دايره جو بونس شي وي فوالا شي 20 اورو 19.99 هكا طويله. دايرين معاها هما سمطه. بحق انا حيدتها سمطه في لا كولور ديالها. انا قلت سوا غندير معاها سمطه هكا ماكرامي، سينو غادي ندير معاها واحد السمطه كامل. جو لا مونطر تو سويت. فوالا افيك هاد لا سانتور هادي هادو راه سي تري طوندونس كاينين بزاف. enfin خرجوا داك العام مي هاد العام هذا مع الكوفيد ما كاينش طوندونس. داكشي ديال داك العام هو اللي غنعاود نلبسوه. دونك هادي غادي تجي معاه واعره. انا غنوريها لكم دابا. ها هي لا سانتور اللي دايرين معاها هما، حتى هي تقدر تجي زوينه افيك دي باسكيت بيضين وزيف بيض، تجي توب البيزا. وديما في نفس النطاق. هذه ما خديتهاش في الحقيقه هذا العام، خديتها داك العام. راه البنات اللي عندي في انستغرام شايفيني ديجا لابساها مي سي لو ميم برينسيپ. والتيسو ديال هذه باش كيعجبني فن رطيطب وما كيصهدش. مي الاخرى لو بلوس اللي عندها هو نوريكم هو لو كول طالع. دوكو تا ميم با بيزوان تلبسي ان ديباردور من التحت باش تغطي. هذه المشكل ديالها سي كو هكا صدر شويه معري. هذه لا لو كول طالع دونك لي نيكل. كما قلت لكم هذه جو بونس هي كانت خديتها بلا ميم بري ولا ما عقلت باسكو خديتها داك العام. حتى هي كتجي طويله بحال هكا وفيها هاد الصديفات هكا. حتى هي كنديرها افيك اون سانتور ماكرامي كتجي توب. دوزو لهاد البيسه اللي حتى هي ان غرو كود كور. هي هاد لا فيست هادي بهاد لي ديتاي البنات
غزاله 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 غزاله. سورتو البنات اللي ما دايرينش الزيف، عرفتي كيفاش تجيكم البنات فنه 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 فنه. هكا اون فيست بهادو تخيلي معايا هاد لا فيست هادي نوريها لكم مزيان، خديتها ب 10 اورو، مي اليتي اون بروموسيون في الحقيقه، نورمالمون ماشي هذا هو ثمنها، مي كانوا دايرين اون بروموسيون ب 10 اورو، مخيره تلبسوها مع لي روب مع لي جوب، وفيها هاد لي ديتاي هذا الي تري ما تعجبني انا، كاين اللي غادي يجي شارجي مي انا عجبني، افيك ان تي شيرت بلون وهاد لا جوب هادي هكا بليسي، هادي خديتها بشي 13 اورو. المهم كلشي كما قلت لكم كلشي في هذوك لي ماغازان حدا بعضياتهم، دابا ميم دابا الا قلتي لي اجي ديني الماغازان اللي خديتي منو هادو والله ما نعقل، ولكن كما قلت لكم اون فوا تكونوا في هذيك الزنقه راه غتبقاو تدخلوا تخرجوا غتتلفوا، مي خصكم الوقت والصبر وتبقاو تقلبوا. شفتوا هذه كيفاش كتجي؟ المهم انا جيت للدار عشت باسكو ديجا عندي وحده اون جوب بحال هكا، مي كانت سخونه هذيك ماشي بحال هذه باش زوينه بارده. واللي عجبني فيها لا دابيتود فاش كناخذ لي جوب هكا بحال ساتيني، ملي كيجيو على اللحم بحال كيلصقوا مع على الاحتكاك ولا ما نعرف كيلصقوا، هذه فريمون ما لصقات لياش على لو كور، جات زوينه ولا كولور ديالها جات اكزاكتومون كيف ما هادي. انا غنلبسها مع دي باسكيت بيضين، زيف بيض ديما وان تيشورت بيض، اللبسه تجي فنه. وبوغ البنات اللي كي سون با فوالي تخيلت انا هادي هكا، هاد لا فيست هكا مع لي جوب بحال هكا اللي تيكونوا فيهم التول، وين خلي داك لو تيسيو سميتو التول، تيجيو هكا بوفونت كبيبره كتجي فنه وافيك دي باسكيت، ولا جوب تكون هكا ماشي طويله ماشي قصيره، ما شنو كيسميوه ميدي ولا ما نعرف. بغيف هكا لبست عليها كود كور هذا كما كتشوفوا، جات غزيوله لا جوب هكا كتجي حلوه. هاد اللبسه ديال الصيف والربيع مع وهاد لو بلون ولو روز سادون واحد لا فريشور زوينه. دابا غادي ندوزو حتى هي واحد لاشا ديال داك العام اللي باقي غادي نلبسوه هاد العام هذا، وكنرتاح فيه بزاف، كيعجبني في اللبسه غزال. ومشيت فاش مشيت ديرنييرمون عييت نقلب على دوطخ كولور والو ما لقيتوش، هو هاد لونسامبل هذا ولا وي اونسامبل سي ان بونطالون هكا نوريكم فريمون مريح هذاك كينفعني، عرفتي دوزت بيه الصيف كامل. ها هو لو بونطالون الي لارج، لا ماتيير غزاله ما كتصهد ما حتى حاجه، شفتو هكا حتى لا كولور زوينه، ولو او داير بحال هكا شفتو ما طويلش بزاف وما قصيرش، دونك كيغطي لك اللور مع وديجا هذا لو بونطالون عريض، دونك تا با بوزوان شي طول نيت. انا غادي نلبسها ونوريها لكم بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا غزال في اللبسه ديالها. تقدروا ديروها افيك سانتور سون سانتور، تلبسها مع زيف كحل مع زيف بيض، المهم دير بها بزاف ديال لي. المره هذه جي اوزي ناخذ دي هكا نوريكم، خديت دي شال هكا فيهم اللوان. دابيتود الا تكونوا لاحظتوا في لي فيديو ديالي ديما كندير سوا لو بلون سوا لو نوار، كيعجبوني ما عرفت كيجوني بلو كلاس بلو رافيني، حيدي انت يدك من هنا كيجوني بلو كلاس بلو رافيني في اللبسه وكيجوني مع كلشي. مي هاد المره ما عرفت تشهيت انني ندير دي فولار دي شال اللي يكون فيهم لي كولور ديال بصح، وهاد المره زعمت ديال بصح، ولكن راه يحمقني التيسو ديال هذا. خديتو حتى هو من هذوك لي ماغازان بشي 7 ولا 8 اورو، وفريمون عريض. شوفوا كيفاش داير البنات، عريض ديال بصح وطويل. المهم البنات لي فوالي غيفهموني، فيه الطول وفيه العرض، ديكو كتخدمي به كيف ما بغيتي، ولا التيسو ديالو خطير. انا عجبني، عرفتي تلبسيه مع ان جين و اون شوميز بلانش، وسوا ديري ان ساك في الفير ولا دي صوندال في شي كولور من هاد لا كولور، تجيك اللبسه غزاله. واللي عاوني انني ناخذ واخا لي كولور شويه جاريين سي لا ماتيير كتخليه يبان كيفاش نقول لكم، تيبان شي حاجه بالعربيه تاع عرفتي. المهم نتوما حيت بزاف الناس كيسولوني على سميتو على الشده ديال الزيف، نتوما ما كاين ما سهل منها. كنجي بحال هكا كناخذ شي فيليل، دابا ما عنديش فيليل كندير له بحال هكا، ابري كنجي كندير وحده هكا وحده هكا صافي وهي شديده. المهم ما ديوش على موتيف مع موتيف غير باش نوريكم الشده، حيت كيسولوني بزاف على كيفاش كندير الشده ديال الزيف ديالي. انا غنعاود لكم، كناخذ هذا خصو يكون عريض ويكون طويل، يكون فيه العرض وفيه الطول. كنقبطها دابيتود انا كندير لهم بحال هكا، كنتني هنايا، ما هذا ما يحتاجش التنيه، كنتني كنشد هنايا كنشد في فيلين صافي وكندير ليها هكا وهكا. هذه شده. كندير عاوتاني واحد شده اخرى كتعجبني، هي بحال هكا
هذا هنا هذا كنخليه هكا طايح وكيجي فريمون. هذا ملي غادي انا نوريكم ملي غنلبسو مع لا شوميز وتجي هكا تشهيتو افيك ان تروك هكا طايح باش كيولي يبان بحال شي بحال اون بياس، كتولي لا بياس ميتريس ديال اللبسه هي الزيف ديالكم، لحقاش شو شحال ديال اللوان فيه دونك خصو يكون لا بياس ميتريس. سينو كاينه شديده اخرى اللي جو بونس غنديرها بيه حتى هي بحال هكا كيولي كيبان بحال فولاغ حتى هو حتى هاد الشده هكا كتجي زوينه وسورتو كتجي زوينه مع دي لونيت. يا سلام عرفتينا هما لي لونيت شديده بحال هكا كيولي بان بحال الفولاغ. عرفتي هاد الشده كتجي غزاله مع البلدي البنات الجلالب ولا القفاطن ولا كلشي كتجي معهم هاد الشديده هكا. غنوريكم افيك دي لونيت الا لقيتهم. ها هما شفتوا هاد الشده كتجي حتى مع لي لونيت. المهم نجيب لها بحال خارجه من الحمام دايره جوج زيوف ما عرفتش كيفاش كيديروا دوك البنات اللي كيديروا بوني لتحت فوق منو الزيفنا لي باز ليهم انا ما كنقدرش كيخنقني. اي فوالا. هذا قلت لكم خديته ب7 ولا 8 باي ذا واي. حتى هذا مع انا كما قلت لكم كنحماق على الزيوف البيضين عندي منهم بزاف دونك فيما كيبان لي زيف بيض كناخذو. حتى هذا خديته من تماك. شوفوا شحال عريض، شوفوا العرض. المهم بنات البنات اللي دايرين الزيف راه يفهموني كنبغيو هادو كيكونوا عريض. حتى هو خديته هذا خديته غير بشي 6 اورو. وي خديته ب6 وجي بخي هذا حتى هو جو بونس 7 قيله حتى هو 7 وحتى هو عجبني. نوريه لكم كيفاش كيجي سا شونج. مي انايا بوغ موا الا درتي زيف هكا في هاد كثرت لي كولور اساي تلعبي غير على المهم غادي يبان راسي بحال طاليه الحنه مع هذا لا ماتيغ ديالو ماشي شي حاجه. انا عجبني بوكو بليس لي موتيف اما لا ماتيغ ديالو صافا. شفتي حتى هو كيجي غزال افيك اون شوميز بلانش ان جين وصافي فهمتي. ما تبقايش ما ديريش مثلا كاين اللي غتبغي تلبسو مع قميجه بلو هكا بلو فونسي. انا ما عرفت ما غيجينيش بزاف ما غيبقاش هو عاطي. باغ كونطخ الا لبستي مع اون شوميز بلانش ان جين تجيك اللبسه فنه. باي ذا واي انا غنوريكم هاد البسه اللي قلت لكم ديال الجين وهذا و اون شوميز ولا ان او بلون. دونك بالنسبه للبلاصه اللي خديت منها هاد الحوايج هذا البنات نعاود لكم ديجا كيفاش اكتشفتها. فاش كنت يلاه جيت لفرنسا فاش يلاه تزوجت كان ما عندي ما يد دونك كان جيساي نكتشف البلايص. دونك كل مره فين كنمشي مشيت لباري ضربت الدوران فيها وداك التخربيق شي بديت كنمشي لي مارشي اللي ما عادش بزاف على فين كنسكن. دونك كل مره كنت كندير مارشي واحد النهار كنت في واحد لو مارشي ديال سان دوني. المهم الناس غادي يعرفوا اللي ساكنين هنايا مارشي ديال سان دوني صافي. المهم درت فيه كلشي ملي تميت رجعي كتبان لي واحد لاغوي العامره دزت منا ايوا انا ندوز منا وانا نلقى ما كاين غير حانوت حدا حانوت فريمون لا كافيرن دو علي بابا داكشي اللي كيعجبنا حنا البنات. زنقه ماشي زنقه حانوت حدا كتخرجي من واحد كتدخلي لواحد ديال لي ازياتيك اللي كيبيعوا الحوايج فريمون غزالين لي بري تري ريزونابل. دونك بالنسبه لادريس عرفتي شنو كنت غادي نسجل وفحال ديما جيسبر هاد الفيديو تكون عجبتكم متفكره ويلي صرا مني حتى غتكملي لا فيديو ما قلتوش لهم ملي حديت هادشي كامل. دونك قلت لكم بالنسبه لادريس غادي تاخذوا معايا ورقه وستيلو باش تكتبوا سي رو دو لا ريبوبليك سان دوني. انا كتبها لكم هنا لتحت غتكتبوا في جوجل رو دو لا ريبوبليك سان دوني تو كور غتعطيكم زعما تمشيو لها حتى تماك سوا اون ترونسبور. كاين سميتو ترامواي نيميرو وقيلا لا لين 1 لا لين 1 كتوصل كتحط حداه كتنزلوا في واحد المهم فاصون جوجل غيعطيكم كلشي. كتكتبوا رو دو لا ريبوبليك سان دوني هي الزنقه ديال سميتو لا كافيرن دو علي بابا. وخديت واحد الصنداله نوريها لكم وخديت ان مايو اون بيس حتى هو غزال كما قلت لكم. بالنسبه للبنات اللي كي سون با فوالي كاينين لي روب سواري ميم بور لي في كي سون فوالي عرفتي لي روب سواري بالكمام وداكشي غزال. انا نحط لكم واحد لي فيديو هكا ولي فوتو اللي صورتهم غير فيت في ملي كنت تماك باش تشوفوا دي كوا جو بارل وباش تحسوا بيا داكشي فرحانه. عرفتي تموتوا عليا بالضحك فاش كانت جات عندي ماما ديتها معايا. المهم غتفرج غتضحك عليا ديتها معايا لهاد البلاصه هادي تالمون ديك البلاصه دايره بحال المغرب. ماما ملي وصلت فيها تقول لي بنتي واش انا مخليه المغرب مورايا وانت جايبه لهنايا. لو الواعره مسكينه كانت معايا وغاديين كانت ساهره وتما كديك البلاصه كان واحد السيد غادي ما عرفت مسكين واش سكران ولا مريض ولا والله ما واقيلا كان شارب شي حاجه بغات ما علينا غاديين حنا انا وياه ما علينا بينا حتى كنسمعوا الزدو ما يضرنا لقينا مسكين واحد السيد طويل تبارك الله عامر طاح الدرو على راسو مسكين بحال هكا. شويه جاو البوليس عرفتي مسكينه ماما تقول لي انت ما كيجيبها لهاد البلاصه قالت لي
اخر مره راسها بقات تجيب لي هاد البلايص، قالت لي دينا اختي البلايص انا زوينين، ديني النتسيره ما تجيبش، قالت لي بحال القناه هادي. انا بغيت نبروفيتي باسكو ما كنتش مشيت لديك البلاصه باقي ملي ولدت ولا ما نعرف مع افيك الدراري الصغار امبوسيبل. بغيف دونك قلت لكم البلاصه سميتها رو دو لا ريبوبليك سان دوني. غنخلي لكم لي فيديو وتصاور باش تشوفوا دو كوا جو بارل. ونمشي دابا نجيب الصنداله نوريها لكم. وقيلا بغيت نوريكم حتى لو مايو اون بياس تا هو، نوري لكم بور لي في كي سون با فوالي تا هما عندهم الحق يتفرجوا فيا. ها هي الصنداله، شوفوا معايا الصنداله، شوفوا معايا لي ديتاي البنات شحال خطيرين. تخيلوا معايا هادي بشحال، قولوا بشحال هادي. 10 اورو وحق الله الا 10 اورو 9.99. عرفتي شفتها راه حمقاتني كنت باغا انا في الكامير مي ما لقيتش لا بوينتور ديالي، لقيت غير هاد اورانج كوراي بحال هكا، ولكن راها خطيره ريغاردي فنه سورتو افيك دي بيي يكونوا برونزي وشي صباغاني تيجيو كيحمقوا. المهم ها هي الشكل ديالها، لا نديروها هكا المره باقي ما لبستهاش انايا. وبور لو مايو اون بياس هذيك قلت لكم ب 10 اورو. وبور لو مايو بور البنات كي سون با فوالي، انا بغيتو غير لا مشينا شي هكا شي بلاصه فيها بيسين بريفي ولا شي حاجه. المهم ديما البلو ديال قالب السكر البلو ديال قالب السكر هو هذا بلو غوا كنحماق عليه. شفتوا كيفاش داير؟ شوفوا لي ديتاي اللور خطير. هذا ب 17 اورو. il est top du top. نقدر نقول الجمله الشهيره ديالي. جيسبر هاد لا فيديو تكون عجباتكم، تكونوا استفدتوا منها شي حاجه، وتمشيو تقداو من سميتو من لا في دو لا ريبوبليك. راه فيها فريمون الرخاء وحق الله الا فيها الرخاء، وفيها دي زارتيكل فنين. انا جي لامبريسيون كو بحال كنتقدم من علي اكسبريس، ولكن كنقيس واخا في الحقيقه ماشي كاع لي ماغازان مخلين تقياس مع دابا مع الكوفيد وداكشي. مي فوالا جيسبر هاد لا فيديو تكون نفعتكم شي حاجه. نتلاقاو بروشينمون ان شاء الله تري بروشينمون. غنصايب لكم اون فيديو بور الناس اللي بادين يوتيوب، اللي بغاو يعرفوا لي ديتاي ديال التصوير ديال المونتاج ديال كيفاش داكشي ديال ادسنس وداك التخربيق، كيفاش سميتو ماشي نقول لكمش كيفاش ديروا لي فيو بزاف، مي شنو هما لي سيكري باش تكون عندك اون فيديو زوينه ويبغيو الناس يتفرجوا فيها.